تقرب عليها، والله لا افرم لك يا فرم. برافو سموحة، ما بدي وصيكي، سارة أمانة برقبتك، ما بدي وصيكي ارجع تاني مرة. خلص خالي، رح اخذ معي كلبشة وكلبشة بايدي مشان ما تتحرك من جنبي، منيح هيك؟ خلص ماما خجلتيني بقى، اشوف وشك على خير. تعي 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 لهون، اعطيني الموبايل تبعك لشوف. ليش وين موبايلك؟ حتى هذا بدك تاخذي لي اياه؟ امبارح بالليل احترقت الشريحة تبعه ومدري شو صار له، كربش، بقى هلا قالوا لي على انه تليفون بدي احكي. مو فارقة خالي، اتصلي على أي موبايل بدك إياه، اتصلي على رقمي، وإذا بدك اتصال سريع، كبسي رقم 2. 2 لمين يا اسكتي خالي، إذا بتكبسي رقم 2 بيطلع لك تقرير مفصل عن الست سارة. okay، ليكي سموحة، الله يرضى عليكي، بتوقفي بقرنة فيها تغطية، ما بده ينشغل بالي ها؟ طمني خالي خلص، رح اوقف بقرنة فيها تغطية، ولا رح استقبل ولا مكالمة، ولا رح خلي موبايلي ينشغل، وإذا بدك اعملي missed call أنا برجع برن لك، منيح هيك؟ ايه بيكون أحسن. يلا bye حبيبتي. ايه خالي.